شوفوا، هاي أحد الأشجار المعمرة، عمرها 200 سنة. تفضلوا، هو الجذع ذاك نايمة بالقاع. تفضلوا، شجرة معمرة هاي. بأحد باغات كرماشان، هذا باغ يا ونو باخك لباخيلي كرماشانة. احنا بأحد الباخات، يعني هو شوفوا الجمال ايش قد حلو، هم طبيعة هم بيوت، هم منطقة سكنية هم بيوت. هلا هلا هلا، زهرة زنقنة وياكم، حسنى خانم.